مهدي وسليتي، انت عندك concept اللي هو فريد من نوعه في تونس. اي. Donc LR Move، عملت انت حاجة spéciale لل touristes اللي عندهم un handicap. Voilà، لل personnes à mobilité réduite. اي personne عندها mobilité réduite، نحن نتكفلوا باش نهزوها ونحاولوا نوفروا لها les trajets nécessaires باش ينجم هو يدور. Projet بدا من الاول، كنت حال cabinet نتاع kiné و y avait un problème باش نهز العباد يعملوا rééducation. Donc كيك بدات الفكره. Donc خديت la première voiture وبديت نهز العباد تعمل rééducation، ومن بعد ولاو يطلبوني باش نهز maison de retraite، وبعديك اول بعديك ولاو فما عباد في تونس personnes mobilité réduite ديما محصورين في الدار، يطلبوني باش يعملوا قهوه، فما عائلة ولا تخرج تحوس ولا un mode de loisir. نلقى روحي نخدم شوية في ال loisir. Personnellement ولا واش من الاول لل passionnés نتاعي ما لقيتش في تونس. بعد اكتشفت اللي هو le service مش موجود في تونس، مش موجود في المغرب العربي. Déjà BBC Arabic في لندن طلبوني. اكتشفت اللي هو service الاولاني في تونس، في افريقيا زاد، حتى في افريقيا كاملة مش موجود le service هذايا. Alors que فما في شركة في فرنسا فيها حتى 3000 كرهبه واحدة برك، société كبيرة معناتها. نحن في l'Afrique ما خممناش في les personnes هذوما. Donc c'est un service موجود لبرا، ما في l'Afrique مش موجود. نجم نقول لك اللي معناتها les personnes mobilité réduite في ال tourisme كيفاش يعمل recherche، تخرج له خرايط تاع les pays اللي هما ينجموا يمشيوا لهم. الخريطة معناتها la carte des personnes، le tourisme des personnes mobilité réduite. احنا تونس ان شاء الله باش intègre cette carte avec TAMS, on va ensemble pour ça et créer le nouveau circuit touristique adapté.